خريطه وشوفوا حواليها مين. من ناحيه تركيا فيها 2 قواعد عسكريه امريكيه. طب خش لي بقى يمين شويه كده، ايوه ارجع سنه، الاردن فيها قاعده عسكريه امريكيه. تعالى بقى سنه كده على الخريطه، ايوه بس هنا العراق فيها 6 أو 7 قواعد عسكريه امريكيه. اوعى كده سنه بس من على الخريطه كده، مين تاني حوالينا؟ السعوديه، ايوه السعوديه قاعدتين عسكريه. تعالى اقعد معانا، خليك انت بقى قاعد في قاعده السعوديه وانت تعالى معايا على الكويت. ايه ده، الكويت فيها قاعده فيها 2 عسكريه اغنيها لك. الكويت فيها قاعدتين والسعوديه قاعده والعراق فيها 7. طب خلاص يا عم، خلص اللي عندك كده. لا اخش لي على قطر، فيها اكبر قاعده عسكريه امريكيه عملتها امريكا خارج حدودها. ايه ده، معقوله قطر؟ قطر فيها اكبر قاعده عسكريه امريكيه، يعني فيها انظمه صواريخ ودبابات ومئات الطيارات وجنود جيش كامل يا معلم في قطر. يا عم والله. طب خد بقى الادهى، خش على البحرين قاعده الشيخ عيسى الجويه. طب معقول يا عم كريم السعوديه والبحرين وقطر هيضربوا على مصر؟ اقول لك يا حبيبي مش هم اللي هيضربوا، دي قاعده امريكيه مستقله. وبعدين انت فكرك السعوديه تقدر تقف في وش امريكا لما امريكا هي المصدر الوحيد للتسليح للسعوديه؟ يعني مصر الدوله الوحيده في المنطقه اللي ماسكه نفسها. من ناحيه السودان فيها حرب اهليه، على اليمين سوريا والعراق متدمرين وفيهم قواعد عسكريه، وعلى الشمال ليبيا وانتوا اضرب اللي بيحصل في ليبيا. صح،